اهلا وسهلا الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين مع صحتكم؟ كنتمناكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو بديتو معاكم البنات من حليت عيني وفقت. المهم هنا راني حطيت الفطور، صيفط بنتي باش تجيب الملاوي. بصراحة الله واحد المراة كدير ملاوي زوينين هنا حدانا واحد المحلابه. المهم جابت غير 3 دراهم، راه تبارك الله فيها الخير والبركة. المهم غادي نفطروا غير انا وجميلة على ما نفيق السي اسلام، راه باقي ناعس. المهم داكشي اللي قسم الله حطيناه على ما نفيق اسلام. هنا راه مازال ناعس، كيقدش هو ينوض في الصباح. وجميلة دارت الفرماج، هنا عزيز عليا ال confiture في هذا في الملاوي البنات، كيجي ال confiture زوين في الملاوي. ايوا صافي هذا هو فطورنا، شاركته معاكم. واحد الصهد عندنا واحد الحرارة، الله يبرد علينا يا ربي وعلى الجميع. صافي ان شاء الله يا ربي غنفطروا وغادي ندوز معكم. المهم داكشي اللي كان وداكشي اللي درتو غادي نشاركو معكم البنات، وكنتمنى ما تمشيو فين وتتبعوا لي الفيديو. الله يسهل عليكم والله يوقف معكم، تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر. قهوة البنات ضروري في الصباح كنديروها كقهوه، وفي عشية اتاي عاوتاني، في عشية ضروري اتاي. وفي الصباح ما كنقدوش الصراحة الله على اتاي، بالاخص دابا في الصهد وهذا كيجينا هذا ما كنقدوش عليه. ايوا صافي هادشي اللي كاين شاركته معكم اخواتاتي. صافي هنا غادي نفطر ونسالي وغادي ندوز ان شاء الله معكم الغدا. المهم داكشي اللي قسم الله ودرتو غادي نشاركو معكم. المهم اول حاجة بعدا كنت غنمشي ندير الغدا، وليت قلت ندوز بعدا نجمع هذا البيت هذا هكا مرون. كان هنا فاق اسلام، قلت ندوز نجمعو هكا مرون، ما تيجي شي حد على غفلة، راكم عارفين ما كيكون الضيق وبيت واحد. ضروري خصو دائما يكون مقاد وديما يكون نقي، الا جا شي حد يلقى فين يجلس. صافي هنا اسلام راني بغى يخرج مع اختو تسخر، غدا جميلة هبط الحانوت تسخر ليا وعييت يهبط اسلام غير هكاك، راه باقي صغير، هبط هكاك. والله يا البنات ما يهبط هكاك وتقتليه، كيتعصب الا قلتي له يهبط هكاك كيتعصب، يقول لبسيني السروال، لبسيني السروال ولا الشورت عاد نهبط. المهم المايو هكاك ما يهبطش بيه، كنقول لك باقي صغير وراه غير يسير، كيقول لك لا. ايوا صافي هنا راني كنلبسو السروالو. جميلة كانت ما قارياش، داخله حتى 3 ل 4 غتقرا. المهم هنا راه كان الصباح. ايوا البنات ضروري كنديروا الخاطر شوية الوليدات، كنهضروا معاهم شوية، كنتهاودوا معاهم شوية. هنا كيقول لي راني انايا غنكبر وغنولي بوليسي. دائما هو كيقول لك غيكبر ويولي بوليسي. حتى من كنخرجوا البنات هكا للزنقه وكيشوف هكا شي بوليسي، كيقول كنولي بحال هذا عمي البوليسي، نولي بحالو. واحد النهار ولا واحد البوليسي سمعو، كنا غاديين انا وياه وبابا، وسمعو ولا باسو وبقى كيعنقو، قال له ان شاء الله غتولي بوليسي. دائما كنقولوا شنو غتولي من تكبر، كيقول لك بوليسي، ويكون عندي الفردي ويكون عندي الطوموبيل. والله يعطينا صحتنا يا ربي، والله اللي ناوي شي حاجة الله يكمل له يا ربي يا الحبيب عليها. والله البنات الا هادشي كامل كنديروا على قبل الوليدات باش يقراو، باش حتى هما يكون عندهم مستقبل، ماشي بحالنا حنايا عايشين البنات غير هكاك وصافي، لا قرايه لا صنعه لا حتى شي حاجة، عايشين هكا كناكلو ونعسو ونوضو وصافي. المهم البيت ما غنشاركوش معكم البنات، دائما كنشارك معكم التخمال وداك الشيء. دابا قلت لكم البنات ما شاركتش معكم التخمال ديال البيت، درت لكم غير دابرا داكابرا ولا سميتها. المهم قولوا لي راه هي هذيك قلتيها وصافي، ياك دابرا داكابرا وقيله هكا. صافي هنا من ساليت البيت وقاديته دزت البنات البوطه. المهم نقيقيه كندوز هكا عليهم، كنخليهاش توسخ ودوك الطبايع يلصقوا فيها وما يبغيوش يحيدوا. المهم كندوز عليها دوزه خفيفة يوميا هكا، عاد كنوجد عليها الغدا وصافي. دغيا كتخرج دوك الفم، علاش ما حيدتهمش؟ راه ما تحتهم حتى شي حاجة نقيين. صافي قلت بلا ما نحيدهم مزروبه، بغيت نوجد هكا دغيا الغدا باش جميلة تمشي هكا مغديه، ما يجيش الوقت المدرسة وتكون مازال الغدا موجد ليا. راكم عارفين عاد كديري الخاطر الولد باقي صغير اسلام، خصك في الصباح كينوض هو كيفطر كيقول لك اجي لعبي معايا، كنقول له تنسالي ولعب معاك. راكم عارفين الوليدات تبدلي لهم من هنا من هنا، المهم خاصهم الخاطر. صافي البنات هنا كنت مسحت البوطه هكا، دوزت عليه غير حليفة واوني ومسحتها هكايا صافي من الماء. صافي غادي ندوز غادي نرد معكم البنات الطويجين. شحال هادي ما شاركت معكم شي طويجين. المهم طويجين داكشي اللي غنديروا الغدا ان شاء الله، غادي نشاركو معكم وغادي تشوفوني شنو غادي ندير فيه. راه كيجي زوين وبنين، كيجي الصراحة الله واعر في البنه. جربوها البنات، جربوها. المهم انا طريقتي ديال الطاجين ان شاء الله يا ربي غادي نشاركها معكم. المهم هنايا مسحت البوطه ساليتها، غادي ديك الحديدة ديال الطاجين البنات تهرست ليا، غادي ندير هذا الالومنيو، كنشد هكا الالومنيو وكنطوي نطوي هكايا واحد، المهم شي طويات هكا غلاضين كنطويه وكنحطو في عوض ديك الحديدة باش داك الطاجين ما يتشققش بحال اللي كان. المهم كتحتفظي على الطاجين حتى ان شاء الله نولي نمشي عند داك ال soudeur او واحد، انا واحد هنايا ويولي يصاوب لي هكا ديك الحديدة هكا دايرة زوينة هكا الطاجين. صافي اول حاجة تما راني نقيت البنات خضيره وضربت لها غسلها مزيان. كنقرد البصله دواور، واحد 3 البصيلات صغار قردتهم دواور هكايا. هذيك البصله البنات هي اللي ما كتقلى من التحت، ما كتخليش الدجاج يتحرق ولا شي حاجة، كتقلى غير ديك البصله كتجي مقاليه ومدغمره. كتجي صراحة الله زوينة هكا البصله. انا ما كنشلض ما كنقلي ما حتى شي حاجة، كندير كلشي هكاك عشوائي. المهم كيجي طاجين بنين ما كنقليه ما والو. صافي درت البصله، درت هذاك الطريفات ديال الدجاج، طريف داكشي علاش كنقطع الدجاج بلدي فصاله بلديه كنقولوا ديرها لي البنات، باش كنبقى نطيب هكا طريف هكا وطريف هكا، ما نطيبش الصدر غير الصدر او غير الفخذ. كان دائما عز عليا نطيب هكا طريف فخذ وطريف صدر باش اللي كيبغي شي حاجة ياكلها ياكلها. المهم هنا درت خيزو، داكشي اللي عندكم البنات راكم عارفين الطاجين، اي حاجة في الخضرة درتيها فيه راه كتجي زوينة، كيجي زوين. ولا هاد الطواجن هادو البنات ديال الطين فيهم واحد البنه بوحديتها وكيجيو خطيرين في البنه، وكتجي داك المذاق ديال الطين. صافي درت خيزو، هنا راني كندير بطاطا، كنقطع بطاطا وكنديرها كنحاول نرققها واحد شوية باش دغيا يطيب ليا، وراه ما تعطليش في الطياب دغيا طاب. صافي ديك المطيشه اللي شفتو غادي نقردها رقيقه. يا سلام. كان عند كنعتذر منكم اخواتاتي على هاد الصداع ديال ولدي. المهم قلت لكم البنات ديك المطيشه غادي نقيها وغادي نقردها هكا رقيقه وغادي نحطها غير في الوسط ديال الطاجين. صافي ومهم داكشي ديال العطريه وهذا راني فايته مشاركة معاكم، ما غاديش ندير كلشي حداكم، راني مواجده في واحد الزليفه وحاطه على جنب. المهم انا غادي نقول لكم شنو درت فيه، شنو درت في الطاجين ديال العطريه وهذا. المهم شديت واحد الزليفه البنات، درت فيها شوية القزبر، شوية المعدنوس، غير شوية شوية ماشي بزاف، شوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الملحة. واخا الدجاج مغسول بالملحه وبيت في الملحة، ولكن ضروري على حسب الخضرة كنزيد هكا شي شوية الملحة، شوية الملحة وشوية ديال الزيت البنات وتويمه. صافي وكنخلط مزيان ديك المعلقة، والماء ما كنديرش بزاف. نتوما شفتوا هذا الماء هذا راه كيطيب فيه وكيجي هو هذاك مع الطاجين كيجي طايب هو هذاك، راه ما كنزيدو لا ماء لا حتى شي حاجة، كنمرق بخطره. المهم كنديروا هاد شوية الماء كافي، ما خصوش الطاجين الماء بزاف وما خصوش البنات الزيت بزاف، على حساب ماشي بحال الكوكوط كديري هكا الزيت وهذا. الطاجين غير شي شوية الزيت باش ما كيجيش، كيجي عاوتاني طالق الزيت كيجي خايب. صافي هنا راني كنشعل البوطه عليه. المهم البوطه مجهده حدا كيسخن الطاجين. صافي وكنقللو البوطه وكنخليه يطيب على خاطرو البنات. صافي البنات من بعد ما رديت الطاجين يطيب، درت واحد شوية ديال جافيل وتويده هكايا في الماء، ودرتو في بوسطه رشيتو، وسيقت حكيتها غير هكا من الزطايم. وصافي راكم عارفين مرات سياق مرات شفاف مرة، حيت محفره السيمه محفره، داكشي علاش ما كنبغيش نعطيها الماء هكايا كل نهار كل نهار كل مرة وكيفاش. صافي هنا راني كنحك هذاك الارض ديالها كنسيقها، وجامعة هنايا ساريه مخمله. اسلام راه جالس وداير عقلو شي ما عرفت كيوقع له. المهم راكم عارفين مشاغب الله يهديه وصافي، الله يجعل ربي الحبيب من يكبر ما يبقاش هكايا. المهم حمقني انتوما كيتلفزق رجليه ويطلع لي فوق الفراش. كان عيا اسلام جلس هدا ارصه. المهم خاصني ندير له شي حل، نشوف له شي رود ولا شي حاجة. المهم بحال نرتاح انا شي شوية، واخا هي كاي ونسني وما نعرفش نجلس بلا بيه حيت مولفه بها البنات معايا في الدار ما كيتفرقش معايا، ولكن ما كيخليني ندير حتى شي حاجة البنات في خاطري، حتى حاجة ما كنديرها في خاطري. واش عندي، الله يخليهم لينا يا ربي والله يهديهم والله. المهم كنطلب من يكبر يتهدن ما يبقاش هكايا. صافي هنا البنات كملت بوس الدار من هاد الجهة. صافي غنخرج السياق هكا على السطح. هانتوما مشى الكراطه. جميلة هي محمقه، كل مرة كتخرج مسكينه تدخل وتجرو. صافي هنا البنات راه غنسيق السطح. صافي من بعد ما غنسالي غيكون الطويجين طاب. هنا كنعمر الماء ونخوي في ديك البليصه. المهم الغبرة راكم عارفين الغبرة مع انا جاية في السطح، الغبرة كتدخل من السطح من الشراجم. المهم الحمد لله بعدا غير اللي ما كاينين الشراجم وكاين التهويه. انا صراحة الله عزيز عليا الدار اللي كتكون مهويه. اسلام عزيزه، انا الصراحة الله عليا عزيزه عليا الدار اللي كتكون هكا مهويه وفيها شراجم باش الشمس كتعقم. الشمس اصلا مزيانه هكا كتحلي في الصباح السراجم كيدخل الهواء، ماشي بحال اللي ما كتكونش الدار هكا مهويه شوية كتكون خايبة. صافي هنا البنات راني خرجت عاوتاني كنكمل السطح بالتسياق. المهم حتى هو نقي غير من الغبرة هكا كنخوي فيه غير ميها ونجبد بالكراطه وصافي. عاد كنقول البنات الى هذا كتاب غير شوية مبرزطين هاد الايام هادي، مبرزطين البنات. المهم اختي كدوز واحد الظروف، واحد شوية عندها واحد المشاكل البنات، الله يفاجئها من عنده يا ربي. البنات دعيو معاها، دعيو معاها داكشي علاش انا مبقات مسكينه تتبان معايا ولا حتى شي حاجة. وتالفين والله القسم الا تالفين. راكم عارفين ملي كتكون شي مشاكل ولا واخا ما عنديش انا عند اختي راه بحال اللي عندي انا راه بحالي بحالها، كيكون انا متالف. يعني شحال من حاجة كانت عندي خاصني نديرها وهذا وصافي وتلفت. قلت لكم البنات بغيت نجيب الجير ونفزكو ونجير هذاك السطح، واخا جيرته قبل العيد ولا تكرفص ليا بداك الذبيحة وداك الشيء وبقى هكا كاين. خاصني دابا نجيب الجير هكا كنقوم نجيرو هو ونجير الكوزينة البنات، فهي بغيت نجيرها ان شاء الله يا ربي. غير دابا لقانا فاش كتكون عندك هكا شي حاجة ولا فاش كتكوني عندك شي دهاوي الله يدهينا بالله، كتكوني مبرزطه ما عندكش الكانه ديري حتى شي حاجة هكاي. وكنقول ان شاء الله محد الشميشه دابا راه باقي الحال سخون والشمس، نجيب الجير ونفزكو وندوز على هذا السطح. شوتي البنات نديرو زرق، شنو بان لكم؟ نجيب داك الجير وندير الجير وندير فيه ديك الصباغه الزرقاء ان شاء الله يا ربي. المهم غادي يجي زوين. والكوزينه خلاص نجيرها بالبيض. صافي البنات دهنا الطاجين راه كنت ساليت بالتسياق وكلشي، الطاجين لقيتو طاب جا معايا هو هذاك. وشكرا لكم وشكرا البنات اللي اشتركوا جداد، وشكرا شكرا شكرا من القلب لكم كامل. كنبغيكم كنموت عليكم.